السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل اي حاجة ما ننسوش الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. كمان ما ننسوش ندعو لاخواتنا المستضعفين في كل بقاع العالم، اللهم انصرهم واجبرهم جبر يتعجب به اهل السماء واهل الارض يا رب العالمين. حبايبي ما تنسوش تدعوا لاخواتنا في غزة، دعوة 40 غريب مستجابة في ظهر الغيب. اللهم انصرهم يا رب، اللهم انصرهم واجبرهم جبر يتعجب به أهل السماء وأهل الأرض. اللهم أعنهم وقويهم يا رب على اللي هم فيه. اللهم اديهم القوة والصلابة يا رب العالمين. اللهم نصر قريبا، اللهم نصر قريبا لاخواتنا في غزة، اللهم نصر قريبا لاخواتنا في غزة. كمان منسوش تدعوا البابا وأموات المسلمين أجمعين، اللهم ارحمهم واغفر لهم وسامحهم واجعل لهم قبرهم روضة من رياض الجنة يا رب العالمين. حبايبي متابعين المحترمين، فضلا وليس أمرا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للكل عشان يوصلكم مني كل جديد. حطوا اللايك المتين والتعليق المتين، قولولي ايه رأيكم في الفيديو ده بصراحة. يلا حبايبي هنبدأ الفيديو. هنتكلم النهاردة عن مين؟ هنتكلم عن خطة داهية اللي الحمد لله كل ما بتخطط خطة ربنا بيفضحها وبيكشفها. كل ما بتخطط خطة ربنا بيفشل لها الخطة بتاعتها. بس يا ترى هنا هي داهية عاوزة ايه؟ هترتاح لما يبقى فيه دم؟ هي فعلا حقيقي عاوزة يبقى فيه دم. بس يا ترى مين الضحية هيبقى في الليلة دي؟ ما هو احنا ما نقدرش نقول الضحية يبقى طارق، ما نقدرش نقول الضحية يبقى عيل من عيال داهية. ما نقدرش نبقى الضحية ليه؟ لان الاطراف كترت جدا في الموضوع، والموضوع بقي متطرف جدا جدا. يعني بقيت في ناس كتيرة جدا في الاطراف، ناس كتير اتدخلت في الموضوع، ناس كتير فتحت لايفات، ناس كتير كل يوم. الواحد كل يوم ما بقيش يلاحق اللايفات اللي بتبقى مفتوحة والكوارث اللي بتبقى حاصلة. بس احنا هنا في موقف هنا بيذكرنا ان زمان المحلاوي الموقف اللي حصل معاه ما هو بورسعيدي. برضو نفس النظام كان في البداية كده بين البورسعيدي والمحلاوي، وبعد كده تدخلت اطراف كتيرة جدا. يا ترى هنا هنلعب نفس السيناريو وهنلعب نفس الحوار. بس يا ترى هنا مين اللي هيدفع المسؤولية ومين اللي هيحاسب على المشاريب في الآخر؟ ان احنا نحكي التفاصيل ونقولوا لي ايه رأيكم في التعليقات حبايبي. طبعا انتوا عارفين ان انا بجيب الموضوع من بداية وكل سؤال بيبقى بالنسبة له ليه إجابة عندي، أو في نفس الوقت بقترح عليكم الإجابة بتاعته. النهاردة هنتكلم عن ايه بقى؟ هنتكلم على ان ازاي واحدة زي شخيرة تروح تخش بلد وتندب رجالة. تندبهم ازاي؟ يعني تخش البلد وتفتح بس في وسط بلدهم، يعني هي اصلا مش من بلدهم. يعني لو هي من بلدهم هقول ماشي، ده هي في بيتها وبتفتح بس مباشر وبتتكلم وتشتم في طارق ولا تشتم في احمد عبد العال ولا تشتم في الناس دي كلها، تمام. لكن هنا دي هي واخدة خطة ماشي، واحنا اللي اكتشفناه ان اساسا شخيرة تبع الاخوان المسلمين. يعني هنا في خطط، والخطط كل مالها ما بتفوح وتبان يعني داهية ليها ايد مع اخواننا المسلمين. فهنا الخطط بتاعت يعني ان انا، بص يا جماعة، بما ان احنا متربيين في الصعيد وعارفين القيم والمبادئ، مفيش واحد ينفع يجي يجور على حد في بلده. ما ينفعش واحد مش من البلد يتعدى على حدود البلد. ما ينفعش واحد من البلد مش من البلد واحد تاني يجيبه يساعده عشان يخش البلد ويغلط في ناس في أهل البلد. دي أولا بتبقى عيبة في حق البلد، وتبقى عيبة في حق الرجالة اللي في البلد، وبتبقى مش صح. شكلهم بيبقى مفيش رجالة لما واحدة ست تخش بلدك وتشتم أهل بلدك وانت موجود، وكمان اللي ساعدها واحدة من أهل بلدك. ده بيثبت لك ان دلوقتي طبعا ايه بقى؟ اني تروح شخيرة وتفتح البث المباشر من هناك ومرات فيسو تساعدها، يبقى دول ايه؟ دول عصابة، والعصابة بتبكي على هنا فعلى ايه؟ عاوزين بقى يوقعوا طارق ماشي في اي حوار ودخلوا معاه احمد عبد العال. اما محمد عبد العال دلوقتي بيدافع على طارق، فما ينفعش، فاهمة؟ ففاهمين؟ فنيجي بعد كده بقى ايه؟ هنتكلم نقطة نقطة. دلوقتي اساسا في البداية كده بنت قوي الخطة بتاع الداهية ان هي شخيرة تطلع وتتكلم وتندب طارق
واحمد عبد العال يجي طارق بقى عشان هو قاعده عندي بيت فيسو، ما هي بيت فيسو وبيت طارق ما فيش بينهم ما بين بعضيهم غير بيتين تلاتة، فاجي ازاي بقى واحده بتشتمني وواحده قاعده جنبي واسكت لها؟ لا، اروح هناك واتهجم على بيت فيسو وبيت فيسو يطلع لي نتخانق مع بعض وواحد فيهم يضرب التاني. طبعا اكيد يعني طارق احنا عارفين ضعيف جدا، بس اقول لكم على حاجه يا جماعه، ساعة الشر ما بيبقاش فيه ضعيف وما بيبقاش فيه قوي. يعني والله حصل موقف عندنا في المنطقة هنا، شاب الله أكبر عليه حاجة كده طول بعرض، والتاني قسما بالله ما يجي ربع رجله كده من تحت، والله وقعوا من الدور العاشر وهو بيتخانقوا مع بعض، الله يرحمه. وده والتاني اتحبس. فما يغركمش ساعات الشخص اللي انتوا شايفينه ضعيف ده ممكن تلاقيه يعمل حاجة في وقت الغضب ما نعرفش هو ايه اللي يحصل. المهم في تلك كل الحاجات اتضرب هيبقى هو اللي خسران، ضرب راح فيها، ما اتضربش هيتحبس. فكل تلك الحالات هم عاوزين يبقى ان هو ايه؟ خسران. تمام. وما تنسوش ان سبب اللعبة الاولى والخطة اللي كانت علشان بيت نرمين ينخرب كانت خطة مرات مين؟ مرات فيسو، اللي طلعت هي وعملت الحوار ده كله ودخلت حوار البنت وحوار شتمت نرمين، وابو احمد راح لهم البيت وهم اللي وروه السكرينات ووروه الكومنت بتاع نرمين. فهنا برضو ايه كانت اول الخطة، اولها مسك اللي هو خربت بيت نرمين. فهم دلوقتي بيلفوا يعملوا ايه؟ يوقعوا طارق في اي حاجة وخلاص، المهم يعملوا مصيبة وكارثة لطارق واي حاجة. لدرجة ان الحوار اللي حصل امبارح مين اتعمل له محضر؟ طارق اللي اتعمل له محضر. يعني مين اللي كان اساسا متعدي على شخيرة، ومين اللي كان بيشتم، ومين اللي كان بيتخانق قصادها؟ كان احمد عبد العال. مين اللي بلغ عنها؟ احمد عبد العال. بس عاوزة افهم يا شخيرة، بما انك انت يعني سليمة وما بتعمليش حاجة غلط، ليه انت وفيسو لما الحكومة جت هربتوا وطلعتوا تجروا وهربتوا ليه؟ ايه اللي خلاكم تهربوا لما الحكومة جت؟ لما انت واحدة ما بتعمليش حاجة غلط وشايفة نفسك انك انت ما بتعمليش حاجة غلط، ها؟ ليه هربتي وجريتي لما الحكومة جت؟ ايه اللي خلاكي هربتي؟ ها؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا داهية، بجد انا مش عارفة انت عاوزة ايه بالظبط، وعاوزة توصلي لاختك واولاد اختك لفين. بصوا بقى، خطة داهية اني كان طارق واحمد عبد العال وفسو ياخدوا ويدوا مع بعض ويدبوا في بعض ويضربوا بعض، واحد فيهم لا قدر الله ينزل ميت. بصوا يا جماعة، مع اختلافي مع كل الناس دي ماشي، لكن ما عنديش استعداد يبقى فيه دم في الليلة دي، لان اللي فيه دم في الليلة دي هيحاسب على المشاريب طارق، لانه بداية المشكلة كانت مع مين؟ مع طارق. فمين اللي هيحاسب على المشاريب؟ طارق اللي هيحاسب على المشاريب. بصوا زي ما انتوا شايفين، شفتوا القعدة اللي هم عملوها، القعدة العرفية؟ آه، يعني اعتبروا القعدة العرفية اللي اتعملت دي قعدة اللي هو مثلا ايه، واحد غلبان فاحنا حبينا نرضوه، فبوسوا يبوسك وخلاص الموضوع خلص وانتهى. لكن طارق ده لو معاه رجالة ومعاه سند ومعاه ظهر ومعاه ناس هتقف جنب منه وناس كبيرة هتتكلم مكانه، مهما كان طارق عيل يا جماعة، عشان متابعين كتيرة زعلانة وكله بيقول احنا هنلغي الاشتراكات من عند الست حلمية، واحنا هنلغي مش هنكمل، وهم سلبيين وهم مش بيجيبوا حقهم. يا جماعة حطوا نفسكم مكان طارق. كل واحد فينا عنده ولده وعنده بنته وعنده اللي ما يخطأ وعنده اللي ما بيخطأش. كل واحد فينا عنده، لو انت ابنك هو اللي في الوضع ده ومش معاه ابوه، مش معاه اخوه، مش معاه عمه، مش معاه خاله، مش معاه اي حد، كل اللي مع طارق ابني عمته بس، ابني عمته بس. فشوفوا نفسكم انتوا، العيل لما بيبقى قوي بعيلته بأهله اللي وراه. يعني طارق ده لو معاه حد في ظهره يطلع يعمل كل حاجة، يطلع يشتم على فكرة، يشتم فسه ده ويبهدله ويرد عليه بنفس الصيغة بتاعته ويتكلم بنفس الأسلوب بتاعه ويروح يتهجم عليه زي ما تهجم ليه؟ عارف فيه ظهر هيتسند عليه. لكن احنا ما نضحكش على نفسينا، الست حلمية ست بسيطة، عم الدسوقي راجل غلبان لا حول ليه ولا قوة ماشي. نرمين زي ما انتوا شفتوا اهو، جوزها رماها من اول موقف جه في طريقه وان هو يتصدر له، رماها هي رماها وخد اولادها.
وبعد كده رجع آه خدهم تاني. فاحنا لما نيجي هنا نتكلم، ماشي، نتكلم بحق ربنا، نتكلم نقول كلام فعلا احنا بكرة وبعض هنتحاسب عليه. فهنا طارق ملهوش ظهر، فهو مضطر ان هو يرضى بكل الامر الواقع اللي حاصل، ماشي. لكن انا مش مع طارق ان هو يروح يتنازل، انا مش مع طارق ان هو يروح يسيب حق العربية. خلاص بقى، ما هو انا احترمت القعدة واحترمت الناس اللي موجودة، لكن فسه طلع ما احترمش الناس، وطلع قل ادبه، طلع جاب شخيرة عنده وخلاها طلعت تشتمني، وطلعت تشتم احمد عبد العالي اللي هو كان بيقول له ان هو صاحبي، وان هو قاعد وان احنا اصحاب، وان احنا عيال بلد. ان هو اصلا يعني فسه ده طلع لا ابن بلد، ولا يعرف حاجة عن المرجلة، ولا يعرف اي حاجة على الرجولة، ولا يعرف أي حاجة عنها أساسا. يعني هي اللي ممشيها مرة دلوقتي. ده هي بتقوله شي شي حا حا، ده هي بتقوله شرق شرق غرب غرب. طبعا احنا كلنا نعرف ان الشخص ده نصابي، حرامي، بلطجي، بيضحك على الناس، بياخد فلوس من الناس، بيعمل لو قعد قعدة صلحية ولا يلم الناس عشان يصلحها على حاجة، ولا يصلح بينهم ما بين بعض في حاجة، لازم بياخد فلوس. يعني حتى عمل الخير بياخد ليه مقابل. فهمنيني ولا مش فاهميني؟ ماشي. فهنا لما نيجي نتكلم على ايه بقى؟ نتكلم على اللي هو احنا شايفينه ده ما يرضيش ربنا. من الاخر ده ما يرضيش ايه؟ ما يرضيش ربنا. ربنا ما قالش كده، ربنا ما قالش ان احنا نعمل كده، صح؟ لكن لو جينا مثلا هنقارن يعني المحلاوي كل اللي بيعمله ده، والناس اللي بتروح له، والقعدات اللي بيقعدها، والحوارات اللي بيعملها، وبيقول لك محلاوي كل الرجاله اللي بتيجي دي بتصرف من جيبها، محدش بيدفع لها حاجه، محدش بيديها حاجه. طبعا بيسافروا من المنصوره للمحله. فالناس دي كلها بتعمل لعمل الخير بس انا من هنا ومن قلب المكان هنا ومن قلب الموقع هنا اقول للمحلاوي، مع اختلافي معاه في الالفاظ والشتايم والكلام اللي بقولها، ماشي، لكن يترفع له القبعة واقول له انك انت راجل ما جابتكش ولادة، ده حقيقي. وكمان ده فعل الخير من غير مقابل. وانا عمري في حياتي ما شفت حد بيقعد في قعدة صلح، ولا قعدة ان انا اصلح بين شخص ما بين التاني، ولا احل مشكلة، ولا اعمل اي حاجة فاخد عليها مقابل. اول مرة في حياتي تمر عليا اشوف البني ادم اللي زي فسه ده، البني ادم النصاب البلطجي الحرامي، يعني هو فيه كل الصفات تمام بجد، يعني حقيقي. فهنا نيجي بنتكلم بقى على ايه؟ بنتكلم على اللي حاصل واللي احنا شايفينه على المنصة. لكن اجي مثلا اقول لاحمد عبد العال، يعني اول مرة اشوف احمد عبد العال بجد يعمل خطوة امانة بجد بجد جدع جدا فيها حتة ان يبلغ على شخيرة، وان هو فعلا حقيقي. انا مفهمش الناس اللي في كتامة دي ازاي تسمح الوضع اللي حصل ده، ازاي يسمحوا لواحدة زي دي تخش بلدي وتشتم في ناس في اهل بلدي، وقاعدة في قلب بلدي وهي اصلا مش من البلد. والله دي لو جت في بلدنا ما كانوا طلعوها من البلد سليمة، حتى لو الدنيا كانت خربت. لكن نزل عليها حكم احكام فعلا يعني الاحكام اللي بلدها كلها وعيلتها كلها تندم على الساعة اللي هم خشوا فيها البلد دي، او هي خشت فيها البلد دي. يا اما كانت اتسلمت تسليم اهالي كده للحكومة، مش كانوا هيحكموا عليها احنا في البلد عندنا ان موتوها ولا حاجة، لا كان هيبقى في احكام عرفية على اهلها ذات نفسهم كلهم. وبالذات لما تيجي من واحدة ست اساسا، يعني واحدة ست ايه، واحدة ست شرشوحة وحبيبة وبتكلم الداعمين وتبعت لهم صور بناتهم. استغفر الله العظيم يا رب، الواحد مش عاوز يتكلم في الكلام ده لان احنا ولاية، فمش عارفة اتكلم في حاجة، مش عاوزة اتكلم في حاجة تخص عرض اي واحدة ولا تخص عرض اي حد، لان الواحد الحمد لله هو ولية ومعاه ولاية. فالواحد ما بيحبش يتكلم في امور كده، بس هي فعلا حقيقي كده. يعني الواحد ما بيتبلاش عليها، بس يا رب يا ربنا يستر علينا وعلى ولاي المسلمين اجمعين يا رب العالمين. تاخد اوردر من داهية وتخش البلد وتشتم وتقول. هنا بقى عاوز اقول لكم المعلومة، هنا بقى داهية خططت الخطة اني شخيرة تخش البلد
وان تروح عند مرات فسو، وان هي تفتح بس مباشر. ده جبروت، ده جبروت، ده جبروت وفجر، ده جبروت وفجر. وطارق يطلع عليها. وطبعا احمد عبد العال لو موجود في البلد كان برضو كان هيبقى الموضوع اكبر من كده، وكان هيبقى مصيبة اكتر. يعني ده هو كده بعيد وبلغ الشرطة. تخيلوا بقى لو هو موجود في البلد، يعني كان الموضوع هيكبر اكبر اكبر، والناس كلها تقع في بعضيها. ومنار ولوسي وبولية، والتالت انا معرفاش، يعني ما زجليش اسمي ليه. كانوا هيبقوا قاعدين على السرير بيتفرجوا، او كانوا نايمين عشان هو كان وقت الراحة بتاعهم. فانتوا عارفين الناس دي يعني بتتقلب على بطنها، يعني بتقوم بمزاجها. وده هي الخطة بتاعتها تتنفذ على طارق وتتنفذ، وحلمية هي اللي تدفع الثمن. هنا سؤال بيطرح نفسه، هي مين الناس اللي شاغلة بالها قوي حلمية ومعلمة عليها وكيدها قوي وجعها قوي ومخلية ده هي بتخطط كل الخطط دي كلها، وبتدفع للي تدفع له 20 واللي تدفع له 15 يا داهية ورقك بيتكشف يا داهية، واللي يدفع له وتدفع له 10 واللي تدفع له 5 كل الفلوس دي كلها ليه؟ غير ان كل الفلوس اللي بتخش البلد دي كلها، يعني في متابعة بتقولك اني هي بتدفع للناس فلوس في البلد، عشان كده الناس كلها ساكتة محدش قادر يتكلم. حسسوني عاملين زي مسلسل كده كان زمان اسمه كفر عسكر. كفر عسكر ده كانوا مسيطرين عليه شوية بلطجية وشوية عصابة. فكانوا كفر عسكر ده كان بيمشي على حسب الرضا بتاع الناس اللي موجودة في البلد، اللي هم ماسكين البلد ومستملكينها. فهي دي احنا هنسمو ده هي كفر عسكر، يعني كتامة دي اسمها كفر عسكر. احنا نغير اسمها من دلوقتي ليه بقى؟ لان ده هي مسيطرة عليها بالفلوس بتاعت الاخوان، والفلوس بتاعت العصابة وبتاعت الارهاب. ما هم دول كده، ما يتعمش كده، لانهم هم بيرهبوا الناس. اللي هم بيعملوه ده بيرهبوا الناس. دي انت عندك فجر في الخصومة يا داهية ملهوش حدود، انك انت تطلعي واحدة شرشوحة زي شخيرة، وانك انت تخليها البلد، وانك انت بامر منك اوعي حتى لو طلعت وعملت ايه ولا قلت ايه. والله ما في حاجة بتمشي تخص حلمية وتخصي اولاد حلمية غير لما يكون بقص منك وبامر منك، لانك انت واحدة من جواكي مش سالكة، واحدة من جواكي غل وحقد وكره. ما شفتش في حياتي ولا هشوف في ملك اني الناس دي بتعمل ازاي، الناس دي ايه عملها اللي هي بتعمله علشان خاطر تخلي داهية بالها هتموت كده وهتودي كده تخلي حلمية تختفي من البلد وقناتها. وفعلا هي لعبة اللعبة، وفعلا بتتنفذ اللعبة على حلمية. بس أنا من حلمية من هنا بناشدها، يا ست حلمية اشتغلي على قناتك وخلي اللي شرق يشرق واللي يغرب يغرب، بلاش توقعي قناتك. هي الهدف اللي هي عاوزاه كل يوم بتنزل فيديو هنا وفيديو هنا وتفتح لايف هنا وتفتح لايف هنا، علشان قناتها هي تبقى مش بتاعت مشاكل وشغالة قناتها وانا في محتوايا ومليش دعوة ومش هطلع لا صد ولا رد وما بجيبش سيرة حد وما بذكرش سيرة حد. يا ست حلمية، وانتي قناتك انت اللي بتقع، الناس كلها معاكي ومتابعينك كلهم معاكي وكله واقفين جنبك وعندك داعمينك. فافتحي قناتك يا ست حلمية واشتغلي، افتحي قناتك واشتغلي، ما تديهاش فرصة انك انت تدمري الدنيا كلها وتوقعي الدنيا كلها. يا ست حلمية اشتغلي، ارمي ورا ظهرك يا ست حلمية واشتغلي، حتى لو كان ايه، لو كان عندك ايه اشتغلي، اشتغلي وشغلي قناتك يا ست حلمية. انت كده انت اللي بتقعي. فهم هي ده كانت الخطة بتاعتها، انك انت توقفك عن قناتك وتلهيكي في المشاكل والحوارات وتوقعك في دايرة المشاكل. ونجحت ان هي تخرب على بنتك، وربنا سلط الشياطين اللي اسمه فسو ومراته، الله ينتقم منهم، الله يخرب بيتهم زي ما خربوا بيت نرمين. ماشي. دي نجحت فيها. فدي دلوقتي هي فاضلة بتلف وتدور على مين؟ على طارق. فانت ما تديهاش الفرصة دي يا ست حلمية، ما تديهاش الفرصة دي. اشتغلي على قناتك ارجوك يا خالة حلمية، ارجوك يا خالة حلمية اشتغلي على قناتك وكملي في محتواكي وابدأي اشتغلي بجد بجد بجد. هو ده اللي هيتعبها، هو ده اللي هيوقعها وهيهدها. هي كده كده رب سبحان الله كل ما بتفحر لك فحرة بتتكفي هي فيها،
حتى لو عملت نفسها ان هي عايشة حياتها وما فيليش وما عليش وما معيش وانا ماليش دعوة باي حاجة، بس من جواها بتبقى جواها نار وغل. خدوا بالكم لما يكون في مشكلة وفي حوار مفتوح وتطلع تعمل نفسها هادية وبتتكلم بهدوء وتتكلم بسكينة وراحة، خدوا بالكم ان هي ما بتفتحش كاميرا، بتتكلم من ورا الكاميرا. ليه؟ عشان بيبقى الغل والحقد باين على وش داهية، عشان كده هي ما بتفتحش الكاميرا. لكن لما اشوف لما اكون بتتكلم في بس عادي بتفتح الكاميرا وتقعد قدامه عادي جدا، مفيش اي حاجة. لاحظوا المعلومة دي وشوفوا، لان الغل ما يبان على وشها وكرهها. بني ادمه معرفش والله، دي متهيلي لا بتخاف الله. وانا قلتها لكم وهرجع اقولها لكم كل فيديو، اللي ما بيخافش ربنا لازم تخاف منه. اللي بتخطط بالشكل ده على خراب بيت اختها وعاوزة تموت اولادها وعاوزة تخرب بيت اختها، يعني بيت بنت اختها، وتنفصل وتقعد، متهيألي نرمين دي كأنها ضرتها، كأنها نرمين دي هي ضرتها على ما اعتقد يعني. فلكن هنا عاوزة اقولك يا ست حلمية كملي، يعني خط الداهية ان هي تخرب بيت نرمين وهي جابتها جنبك وقعدتها ماشي. ان هي توقف لك قناتك ووقفت لك قناتك، ان هي تلهيكي في المشاكل والحوارات مع طارق وهي فعلا كسبت الحاجة زي كده والدولة دي. بس هنا برضو يا ست حلمية انتي برضو هنا غلط. اي نعم انتي ربنا يشفيكي ويعافيكي، طبعا الحمل تقيل عليكي والوضع صعب، مش كل واحد فينا لو في نفس الوضع بتاعك كان هيقع وكان هيتهد، بس كفاية كده. احنا عارفينك انك انت ست قوية يا حلمية، ست قوية وست طول عمرك شقيانة وست طول عمرك بتشقي وتتعبي، فاحنا عارفينك انك انت قدها وهتطلعي من المحنة دي وهتبقي احسن واحسن واحسن. فيلا شد حيلك وقوي نفسك، ومعاكي نرمين هتساعدك، واشتغلي وربنا يسترك. حتى لو نرمين ما طلعتش في الكاميرا هي معاكي موجودة في البيت هتساعدك وهتقف معاكي. وانا كل مرة يا نرمين اقولك ما تبكيش على حد يا نرمين باعك، ما تبكيش على حد يا نرمين موقفش جنبك في محنتك، ما تبكيش على حد يا نرمين سابك في نص الطريق. انا يا جماعة ما اديش مبرر لابو احمد لو خطوة واحدة ولا سنة واحدة، حتى لو كان ضغوط العالم كله عليه. وانا شايف الناس دي في شدة، وانا شايف الناس دي اني ما عندهمش ظهر ولا عندهم سند، وان كل الناس اللي حواليهم والعيلة الكلاب كلهم متخليين عنهم. ان انا ما تخلاش عن مرات ابني قصدي عفوا مراتي ام اولادي، ما استغناش عنها. حتى لو كنت هخليها في بيتي وابقى انا وهي ما نكلمش بعض ما خاصمها، بس اقعد في بيتي ما مشيهاش من بيتي وما استغناش عنها ابدا نهائي، ابدا نهائي. فحقيقي حقيقي يعني كل اللي انا هقدر اقوله ان ربنا يصلح حال الناس دي، ان ربنا ييسر لك حالك يا ست حلمية، وان ربنا يجعل كيدك في نحرك يا داهية، وان ربنا يبتليكي زي ما انت بتبتلي اختك ربنا يبتليكي. وانت يا شخيرة بجد بجد انا نفسي فعلا حقيقي يتعلم عليكي، علشان انت ست فجرة انك انت تخشي بلد مش بلدك وتسبي الناس اهل البلد وتقعدي بكل بجاحة وكل عين بجحة. ده انت واحدة بجحة بجاحة وفجر فعندك فجر مشكم. لكن الفلوس عمت عينيك، الفلوس اللي بتديها لك داهية عمت عليكي، بتخليكي تعملي حاجة مش مستوعبة اللي انت بتعمليها. وانت يا داهية اقولك ايه، لك من عند الله ما تستحقي، لك من عند الله ما تستحقي. واللي بتعمليه في حلمية يقعد لك في روحك وفي صحتك وفي عافيتك وتشوفيه وتجربيه يا رب العالمين. حبايبي لو كنتوا وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش تشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس للكل عشان يوصلكم مني كل جديد، وقولوا لي ايه رأيكم في الكومنتات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.